طبعا هاي الصورة اللي جاي تشوفونها تحمل معنى انا منتجي وين؟ على متن ابوي، هو بحياته ومنتجي عليه، بس من مات افتقدته هواي وتمنيته موجود وياي. ترى كذب كان من يكون يقول انا سد مكان الابو، والله ما حد يسد مكان الاب ابد وما يتعوض، وتظل كسره كبيرة والله العظيم. وان شاء الله الله موجود، الله سبحانه وتعالى. بس هاي الصورة قلب مرد والله العظيم. الى البعض رسالتي ان شنو يدير باله على ابوه، يدير باله على امه، واكثر شيء الابو. ترى الابو هو سندك بالحياة والله، من تعوفه وتخذله كانما خذلت نفسك. بعد رسالتي وصلت ما وصلت ما ادري. الاب عظيم، كنز من الله لا يتعوض، يعني لا راح اقرا على الدنيا السلام. والله كريم. تحياتي لكم.